السلام عليكم. أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأم شان. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة بأم شان. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأم شان. إن شاء الله في هذه الحلقة غادي نخدموا واحد التمرين جديد في لا ميكانيك دي فلويد. دونك هذه المادة مدة طويلة ما نزلناش فيها شي اكزرسيس أو ريزومي ديال الكور. دونك مؤخرا ركزنا غير على لا تيرموديناميك وعلى لو ترانسفير تيرميك. داكشي علاش قلت في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين واللي غادي نتذكروا فيه العلاقة ديال أو لا غولاسيون دو برنويي، و أون ميم طون نشوفوا انطلاقا من هاد لا غولاسيون كيفاش نحسبوا لا بويسونس غوسو باغ اون توربين. دونك ان شاء الله من بعد الفاصل غادي نقراو لينونسي ديال ليكزارسيس وندوزو من بعدها للعناصر ديال الاجابه. ما تمشيوش بعيد. دونك كنرحب بكم مجددا اخواني اخواتي. غادي نقراو ان شاء الله لينونسي ديال ليكزارسيس، نشوفوا لي دوني ديال لو بروبليم، ومن بعد نشوفوا كيفاش غادي نحددوا لا بويسونس reçue par une turbine انطلاقا من la relation de Bernoulli. Une turbine est un dispositif mécanique qui reçoit de la puissance mécanique. Donc, soit une détente de vapeur surchauffée, soit par exemple donc chute d'eau. La turbine كيفاش كنأكسيونيو حنايا لا توربين، كتكون عندنا واحد لا بويسونس ميكانيك اللي كتجي سوا بلا فابور الا كنا كنهضروا على لي توربين ا فابور، ولا باغ اكزومبل لي توربين ا غاز كتجي كتكون دونك لا بويسونس ميكانيك بالغاز، ولا كيكون باغ اكزومبل في لو كا ديال لو دومين ديال ليدروليك كيكون شوت دو، يعني كيكون عندنا الماء هو اللي كيحرك لنا لا توربين ديالنا. Donc, comme on a, une turbine est un dispositif mécanique qui reçoit de la puissance mécanique, soit détente de vapeur surchauffée, chute d'eau, etc. Et la transformer en énergie mécanique sous la forme d'un mouvement de rotation. La puissance mécanique اللي كتحصل عليها donc la turbine كتحول لنا لواحد l'énergie اللي هي mécanique واللي كتكون sous la forme donc d'un mouvement de rotation. Ainsi, en couplant une génératrice à une turbine, on convertit de l'énergie mécanique en énergie électrique. Donc, في هذه الحالة إخواني أخواتي، إلا donc الإخوان ولا الأغلبية ديالكم كيعرفوا لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال لي سونترال باغ اكزومبل سولير، كنعرفوا بأنما لوبجيكتيف ديال لو سونترال سولير هو لا برودكسيون ديال الإلكتريسيتي. دونك لا برودكسيون ديال الإلكتريسيتي كتجي انطلاقا من لا فابور دو. دونك هاد لا فابور دو اللي كدور لنا لا توربين، ولا توربين كتكون ليي مع واحد الالتيرناتور اللي يبرودوي ليليكتريسيتي. دونك لو برينسيپ هو هذا، دونك كنحولوا واحد لينيرجي ميكانيك لون énergie électrique. De l'eau circule dans une turbine à un débit volumique QV égal à 0,214 m3 par seconde. Les pressions en A et B sont respectivement de 147,5 kPa et de moins 34,5 kPa. Calculer la puissance en kilowatts fournie par l'eau à la turbine. Donc, كما قلنا سابقا l'objectif ديال l'exercice هو نحسبوا la puissance fournie par l'eau à la turbine انطلاقا من les données ديال l'exercice. Donc, عطاونا إخوانا أخواتي comme hypothèse l'écoulement du liquide est incompressible et stationnaire. Ce liquide se comporte comme un fluide parfait. وعطاونا l'accélération de pesanteur égale à 9,81 mètres par seconde au carré. الاخوان اللي ديجا شافوا لي زيكزارسيس اللي سبقوا كنا شرحنا في لو ريزومي ديال لا ميكانيك دي فلويد شنو كاسكو سافي دير. دونك فلويد انكومبريسيبل، داكور. دونك قلنا لا ماس فوليميك كتكون كونستانت، وقلنا كذلك شنو معنيت ستاسيونير، يعني ان لا غولاسيون كتكون باغ اكزومبل دونك لو بارامتر نو ديبون با دو طون. دونك هادو هما دونك لي ديفينيسيون بطريقه مختصره ديال هاد لي دو تيرم. وبالنسبه للاخوان اللي باغيين يعرفوا اكثر يرجعوا لي فيديو ديال لي ريزومي ديال لا تيرموديناميك، وغادي يشوفوا بينما رانا شرحنا مزيان هاد لي دو تيرم.
دونك كما قلنا اخوانا اخواتي عندنا لي دوني ديال لو بروبليم. دونك عطاونا لو دي بي فوليميك، عطاونا لا بريسيون في لو بوين A، دونك لو بوين دونتري، وعطاونا كذلك لا بريسيون في لو بوين B، لو بوين دو سورتي. دونك حنايا غادي نحاولوا ان شاء الله انطلاقا من هاد لي دوني هادو نخرجوا لا بويسونس fournie par de l'eau à la turbine. Considérons la ligne du courant joignant donc les points A et B, il n'y a pas de conservation de l'énergie sur cette ligne du courant étant donné que le fluide a communiqué de travail à la turbine. Donc هنايا كنهضروا ملي كيكون عندنا le cas ديال par exemple la turbine ou le compresseur كنزيدوا le terme ديال la puissance divisée على le débit. لأن la relation de Bernoulli في الحالة العامة كيكون عندنا واحد ليغاليتي ما بين لو بوين دونتري و لو بوين دو سورتي. في لو كا ملي كيكون عندنا اون توربين ولا يكون عندنا ان كومبريسور، دونك كنزيدو لو تيرم ديال لا بويسونس ديفيزي على لو ديبي. لا غولاسيون دو برنويي كما كتعرفوها اخواني اخواتي كتكتب بهاد الطريقه. دونك لا بريسيون بي ا او بوين ا موان لا بريسيون او بوين بي بلس ان دومي رو لا فيتاس au carré au point A moins la vitesse au carré au point B plus rho GZA moins Z égale la puissance divisée à le débit. D'après. Donc, les données le problème, les la pression sur le point A ou la pression sur le point B. Mais la vitesse sur le point A ou la vitesse sur le point B. Les deux vitesses. D'accord. وخصنا كذلك نقلبوا على H. كما كتلاحظوا يا اخوانا اخواتي عوضت كنعرفوا بان العلاقه ديال لا بويسونس كتساوي لنا رو جي في لو ديبي فوليميك فوا لا هوتور. غادي نسامبليفيي بلو ديبي، غيتبقى العلاقه ديالي هي رو جي اش تي. دونك هاد ليغاليتي اللي عندي هنايا كتساوي لنا رو جي اش تي. دونك الا قسمت كلشي، قسمت هاد لو كوتي وهاد لو كوتي على رو جي، غادي لا غولاسيون تصبح لنا بي ا ديفيزي على رو جي بلس ZA plus 1 sur 2G UA au carré moins PB sur ρG plus ZB plus 1 sur 2G UB au carré égale à HT. Donc انطلاقا من هاد العلاقة simplified plus dB وقسمت les deux côtés على ρG باش لقيت هاد la relation اللي عندنا. مزيان. Dans cette relation, HT désigne donc l'énergie perdue entre les points A et B est exprimée en hauteur de fluide. كما كنلاحظوا يا اخوانا اخواتي باش نحددوا دونك لا فالور ديال HT خصني ضروري نعرف لا فيتاس في لو بوين B ولا فيتاس في لو بوين A. دونك كيفاش ندير نخرج لا فيتاس في لو بوين A وفي لو بوين B؟ خصني ندوز من لا غولاسيون ديال لو دي بي. دونك كنعرفوا لا غولاسيون ديال لو دي بي فوليميك de façon donc générale هو la vitesse fois la surface. متفقين؟ دونك كنعرف لا فالور ديال لو ديبي، كنعرف لا سورفاس ديال لي كوندويت اللي عندي، دونك نقدر نخرج لا فيتاس. دونك الا عوضت العلاقه ديالي كيو في كيساوي لنا لا فيتاس فوا لا سورفاس، دونك لا سورفاس هو بي ار او كاري. كنعرف لي ديامتر، عطاونا لي ديامتر في لي دوني ديال لو بروبليم، غادي نعوض ار هو d sur 2, donc au carré غيعطيني d au carré divisé par 4. Donc هنايا غتولي la relation ديال la vitesse UA كتساوي لنا 4 fois le débit divisé par P dA au carré. Donc غادي نعوض نديرو une application numérique. عطاونا le débit volumique هو 0,214 mètres cubes par seconde وعطاونا le diamètre في le point A كيساوي لنا 30 سنتيمتر. دونك غادي نحولو للمتر. من بعد une application numérique غادي نتلقى ان la vitesse في le point A كتساوي لنا 3.027 متر باغ سكوند. بنفس الطريقة غادي نحسب لا فيتاس في لو بوين بي، غادي نعوض غير بلو ديامتر في لو بوين بي اللي هو 60 سنتيمتر يعني 0.6 متر، وغادي نتلقى لا فيتاس في لو بوين بي كتساوي لنا 0.756 متر باغ سكوند. دونك نتمنى ان الاخوان يكونوا فهموا هاد لا غولاسيون. دونك غادي نعاود نشرحها بطريقه مبسطه. عندنا لو دي بي كيساوي لنا لا فيتاس فوا لا سورفاس. دونك لا سورفاس ديالي في هاد الحاله هو بي ار او كاري.
ار ما كنعرفش لو غيون ديال لي كوندويت ديالي، كنعرف لو ديامتر، دونك كنعوض ار او كاري هو دي او كاري سور 2 او كاري، يعني هو دي او كاري سور 4، ونجبد لا فيتاس ديالي اللي هي 4 فوا لو دي بي ديفيزي بار بي دي او كاري. دونك هذه هي العلاقه كيفاش نجبدو لا فيتاس ديالنا في لو بوين ا و لو بوين بي. دونك من بعد ما لقينا لا فيتاس يو ا و يو بي، غادي نرجع لا غولاسيون الاولى ديالي ونعوض في لابليكاسيون نيميريك. دونك عطاونا لا بريسيون في لو بوين ا هو 147,5 فوا 10 لا بيسونس 3، لان عطاونا بالكيلو باسكال، غادي نحول للباسكال. دونك لا ماس فوليميك يا اخواننا اخواتي كما شفتوا في لي دوني دو بروبليم ما عطاوهالناش. دونك لا ماس فوليميك ديال الماء خصنا نكونوا نعرفوها، لان في بعض الاحيان ما كتعطاش في لي زيكزارسيس، ولكن خص الانسان دائما يكون يعرف بان لا ماس فوليميك ديال الماء هي 1000 كيلوغرام بار متر كوب. دونك عطاونا لاكسيليراسيون دو بوزونتور هي 9.81، وعطاونا قلنا كذلك لا فيتاس اللي حسبناها هي 3.027 على بيسونس 2، وغادي نعوض كذلك يو بي ب 0.756 على بيسونس 2. من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان اش تي كيساوي لنا 20 متر. دونك انطلاقا من هاد لا فالور ديال اش تي غادي نرجع لا غولاسيون ديال لا بيسونس، لان كما قلنا اخواني اخواتي في الديبي ديال ليكزارسيس ان لوبجيكتيف ديال التمرين هو اننا نحسبوا لا بيسونس فورني بار لو على لا توربين. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس. دونك انا رجعت للعلاقه ديال لا بيسونس، قلنا لا بيسونس كتساوي لنا غو جي كيو في اش تي، ونعوض نديرو ان ابليكاسيون نيميريك لانني كاع لقيت هاد لي دوني هادو. غادي نتلاقى ان لا بيسونس بي تي كتساوي لنا 41986 واط. دونك طلبوا منا اننا نحسبوها بالكيلو واط، غتولي لنا هي 41.98 كيلو واط. دونك كما شفتوا يا اخواننا اخواتي التمرين كان بسيط، كيطلب تذكير لا غولاسيون دو برنويي في لو كامي كيكون عندنا اون توربين ولا يكون عندنا ان كومبريسور، ومن بعد كيفاش نديرو نحددو او نحسبو لا فيتاس ديالنا انطلاقا بلا فالور ديال لو دي بي، ومن بعد نعوض كاع لي زانكوني ديالي في لا غولاسيون ديال برنويي باش في الاخير نتلقى لا بيسونس اللي كما شفتوا يا اخواننا اخواتي في هذا التمرين لا بيسونس دونك فورني دو لو ا لا توربين. دونك نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا فهمتوا معنا في هذا التمرين هذا. كما جرت العاده اخواننا اخواتي، اذا كان عندكم شي تساؤل ما ترددوش انكم تخليو لنا دي كومونتير تحت من لا فيديو. غادي نحاول ان شاء الله نخلي لكم لي ليان في لا ديسكريبسيون ديال لي ريزومي ديال لا ميكانيك دي فلويد باش الاخوان يوليو يراجعوا كاع دوك لي مو اللي تنساو لهم، بحال باغ اكزومبل كاسكو سافي دير دونك ستاسيونير، كاسكو سافي دير انكومبريسيبل. ونتمنى ان شاء الله مستقبلا نزيدوا نخدموا تمارين اخرى باش كاع الاخوان يستافدوا ان شاء الله، وكاع الاخوان يتذكروا كاع العلاقات اللي يقدروا يكونوا تنساو لهم في هذه الماده ديال لا ميكانيك دي فلويد. اخوانا اخواتي، الا عجبكم المحتوى ديال الفيديو ما تنساوش انكم تشجعوا القناه ديالكم بها مشان بلايك، ولا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديالنا ما تردوش انكم تابوناو معنا باش نستمروا ان شاء الله دائما في العطاء. نتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.